سهلة، اول شيء امسك رزمه مصاري وعد قدامه، كل ما عديت مصاري قدامه كل ما بحبك. انتقد بس ليكو في خطين بيض، يعني بجوز احكي شيء منيح. ديف باخر فترة صار محتواه عبارة عن ابراج، شخصيات، بنات، شباب، كذا. خلص يا محلل الشخصيات ويا محلل الابراج ويا عالم الفلك، يعني بكفي. فكرة معلومة حصرية، اسمه محمد المصري مو ديف. حزير شو الانستغرام حاليا صار بيعرف انت شو بدك تنزل ال reel الجاي، يعني خلص الخوارزمية كلياتها حفظتك. يا شباب ال reel الجاي لديف عن برج الحمل. في افكار كثير موجودة على ال social media وفي افكار كثير محتوى، ما خلص المحتوى على فكرة. فيك تقتبس، ما عم لك تقلد، بس فيك تقتبس. او هو لانه صار له زمان كثير بهذا المجال فبح خلصوا افكار. هلا بس للامانة اعلاناته شيء سكاكر، يعني بتشوف هو انه مركز كل فكرة وابداعه باعلاناته، يعني خلي محتواك مثل اعلاناتك، هيك كمية ابداع، مشاهدات اكثر، تفاعل حلو، زبط. مثل العادة يا جماعة الكومنتات مفتوحة لكم. الواحد لازم يتقبل النقد.